أسوأ حاجة بيقع فيها المتداولين هي فكرة عدم معرفة السعر هيعمل ايه الخطوة الجاية، او السعر هيتحرك ازاي الخطوة اللي جاية. طبعا عشان تعرف السعر هيتحرك فين وازاي وامتى لازم يكون عندك بيزكس وحاجات ثابته تستند عليها، والحاجات اللي هتستند عليها دي لازم تكون جايه من الفريم الكبير. في الفيديو ده انا هعمل اكسكيوشن لايف قدامك على الماركت بناء على الحاجات اللي انا شايفها السعر هيتحرك ازاي امتى ليه. طيب لو انا طلعت على الفريم الديلي هتلاقي ان انا عندي قاع موجود هنا، ده قاع شمعة يومية، ده قاع شمعة يومية. دول بالنسبة لي عبارة عن درو اون ليكويديتي لحركة السعر، او بمعنى ادق دول انا حابب اشوف السعر يتحرك ليهم وياخد الريلاتيف ايكوال لو او ياخد القاع اللي موجود هنا. طيب انا هنزل على فريم ال1 مينت وابتدي اراقب السعر هيعمل ايه بناء على الشيء اللي انا عامل له اكسبكتيشن. زي ما انت شايف السعر هنا سايب لي سيل سايد، القاعده والقاعده عباره عن ريلاتيف ايكوال لو. حاليا انا عايز اشوف السعر ياخد القمه اللي موجوده هنا، ومن بعديها اشوف السعر هيتعامل ازاي مع الجاب اللي هتبقى موجوده هنا في حاله ان السعر اغلق وحافظ على الجاب اللي موجوده. يبقى انا عندي تو تارجتس، عندي القمه اللي موجوده هنا، عندي الديلي لو، عندي السيل سايد اللي موجوده هنا. دول بالنسبه لي عباره عن درو اون ليكويديتي. طيب عندي جاب بالشكل اللي موجود هنا. طبعا الجاب اللي موجوده هنا انا مش هستخدمها في اي انتري حاليا، لازم اشوف السعر هيتعامل ازاي مع الماركت. السعر عمل لي بامب للهاي اللي موجود هنا، عندي فير فاليو جاب ايجابيه. في حاله ان انا شفت السعر حول الجاب دي الانفرجن، اذا دي هتكون الانتري بوينت بتاعتي استهدافا للقاع اللي موجود هنا. في حاله ان السعر كمل في الاتجاه البولش، اذا افهم كويس ان السعر هيستهدف القمه اللي موجوده هنا. لاحظ ان انا مش بحاول اخمن، مش بحاول اتوقع، انا فقط بعمل حاجه اسمها نافيجيشن او تتبع لحركه السعر، وبالتالي انا مش بحاول افرض وجهه نظري على السعر، مش بحاول افرض وجهه نظري على السوق، انا فقط بتعامل بالشيء اللي موفره لي السوق دلوقتي بدون اي تعقيد. طبعا في ناس هتسال هو انا ليه ما دخلتش لونج من هنا استهدافا للباي سايد اللي موجود هنا. بكل بساطه السعر سايب لي سيل سايد موجود هنا، سايب لي قاع يومي موجود هنا، قاع يومي موجود هنا. طيب في البدايه قلت لك ان انا عندي القاعين دول هيكونوا درو اون ليكويديتي، بمعنى ان ده بالنسبه لي التحيز لنطاق شمعه اليوم. لذلك في حاله ان السعر كان خد السيل سايد، خليني اوضح لك، في حاله ان السعر كان خد السيل سايد اللي موجود هنا كان ايزي عليا ادخل لونج من هنا استهدافا للباي سايد اللي موجود هنا. لكن طول ما السعر سايب السيل سايد اللي موجود هنا لازم اشوف السعر ياخد القاع اللي موجود هنا. وبالتالي لو تاخد بالك القاع ده الساعه 8:41 وده قاع السي ار تي لو، وبالتالي انت اكيد فاهم ان القاع بتاع السي ار تي لو والقمه بتاعه السي ار تي هاي دايما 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 بيكونوا درو اون ليكويديتي لحركه السعر. وبالتالي انا حاليا داخل في نطاق ما بين الساعه 8 للساعه 9. لو عملت ميجر باللاينز دي اكيد هتفهم الكلام اللي انا بقوله. دي اعلى قمه، قمه الساعه 8، ده ادنى قاع، قاع الساعه 8. انا حاليا في النص ما بين الرينج اللي موجود هنا، وبالتالي طول ما انا موجود في نص الرينج ما عنديش اي اكشن انا ممكن اخده، لان اي اكشن هيتاخد هنا هيكون بمثابه تخمين للحركه، وانا هنا مش بخمن الحركه، انا هنا بستنى اشوف السعر يعمل حاجه معينه وبناء عليها انا ببتدي اخد الاكشن. وهي دي الفكره، لازم يكون عندك نوع من انواع التفكير النقدي. يعني ايه التفكير النقدي؟ يعني لو السعر عمل ده اذا هستنى السعر يعمل كذا، لو السعر عمل كذا اذا انا عندي انتري، لو السعر ما عملش ده اذا انا بستنى وبشوف السعر هيعمل ايه. لاحظ ان انا كان عندي سوينج هاي، السعر صعد عمل لها بامب بالشكل اللي انت شايفه ده، السعر عمل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري للشمعتين اللي موجودين دول. حاليا انا مستني اشوف السعر بيغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا.
دي الانتري بتاعتي. ستوب لوس هيكون هنا. التيك بروفيت هيكون هنا. لاحظ ان السعر نزل اخد القاع اللي موجود هنا. في حاله ان السعر نزل خد القاع اللي موجود هنا، اذا دايركت انا هلغي التريد، لان السعر ما كانش ينفع ياخد القاع اللي موجود هنا بدون ما يفعل الاوردر. لازم السعر يرجع للجاب اللي موجوده هنا، والجاب دي تثبت ان السعر هيتعامل معاها في البيرش كونديشن او في الحاله السلبيه. هل السعر اتعامل مع الجاب في الحاله السلبيه؟ لا، السعر طلع واغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا. اتمنى دلوقتي تكون الناس فهمت ليه انا لغيت الاوردر بتاعي. دلوقتي السعر هيتعامل مع الجاب دي في البولش كونديشن استهدافا للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. ده الشيء اللي انا حابب اشوفه دلوقتي. الجاب اللي موجوده هنا هتكون مسؤوله عن دفع السعر للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. زي ما انت شايف السعر نزل رجع للانفرجن فير فاليو جاب. السعر حاليا بيتم تداوله داخل نطاق الاوردر بلوك اللي موجود هنا. الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجود هنا. عايز اشوف الجاب دي تتحول لريكليمد بولش فير فاليو جاب، بمعنى ان السعر يصعد يغلق يستخدمها يصعد للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. طبعا في ناس هتستغرب انا ليه ما دخلتش لونج من هنا باستهداف الباي سايد اللي موجود هنا. بكل بساطه لان انا شايف الديلي كاندل هيتم رسمها على هيئه البيرش كونديشن استهدافا للقاعده استهدافا للقاعده. وبالتالي اللي حابب اوضحه لك هنا ان انا هايلي سيلكتيف للغايه، يعني شديد الانتقائيه. مش اي تريد هتغريني ادخل الماركت حتى لو انا عارف حركه السعر، لان في فرق ما بين ان انت عندك ثقه في الماركت وفي فرق كبير جدا ما بين ان انت عندك ثقه في الموديل. باي ديفينيشن الموديل ده هو اللي هيوديك لحته امتى تعمل انجيج للماركت. انا لو عملت انجيج للباي سايد اللي موجود هنا تلقائي الريسك تو ريورد هيكون قليل جدا، او بالمعنى الادق هيكون اقل من 1:1، على عكس لو انا خدت صفقه في البريش كونديشن استهدافا للديلي لو ده استهدافا للديلي لو ده. وبالتالي ده يفهمك مش معنى ان انا فاهم حركه الماركت رايحه فين ده معناه ان انا هعمل انجيج في اي اتجاه للماركت. لا، طبعا لسه انا ستيل عند رايي ان الماركت هياخد الباي سايد اللي موجود هنا طول ما السعر محافظ على الاغلاقات داخل الجاب الانفرجن اللي موجوده هنا ومش بيقفل تحت الجاب. اي اغلاق تحت الجاب ده هيخليني دايركت اغير وجهه نظري واشوف ان السعر يستهدف القاع اللي موجود هنا ومن بعديها الديلي لو اللي موجود هنا. طبعا فكره الانتقائيه وانك تتعلم ازاي تنقي السيت اب اللي انت هتعمل فيه انجيج للماركت ده شيء مش سهل. ده شيء بينبع من فهمك لحركه الماركت، وبالتالي لو انت مش فاهم حركه الماركت هتلاقي اي حركه للماركت هي بالنسبه لك عباره عن سيت اب وانت عايز تشارك فيه. وبالتالي لو تاخد بالك السعر هنا في الحركه كان مخلف جابات كتير زي الجاب اللي موجوده هنا، الجاب اللي موجوده هنا، الجاب اللي موجوده هنا، ولكن انا ستيل عندي تركيز على الجاب اللي موجوده هنا لان الجاب دي فيري الجوريزميك بالنسبه لحركه السعر، والجاب دي هي اللي هيستخدمها السعر وات ايفر لو هو هيصعد للباي سايد وات ايفر لو هو هينزل للسيل سايد او للديلي لو اللي موجود هنا. خلينا نشوف الماركت دلوقتي يقدر يعمل اكسلريشن للاعلى بدون ما يغلق داخل نطاق الجاب وبدون ما يعمل ريتريسمنت للجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. زي ما انت شايف السعر صعد خد الباي سايد ليكويديتي بدون ما يعمل اي ريتريسمنت للجاب اللي موجوده هنا. خلينا بقى نشوف هل الماركت هيبتدي يعمل ريفيرس بشكل شارب ويعمل ريجكت للهاي اللي موجود هنا وللباي سايد ليكويديتي اللي السعر حاليا اخده، ولا السعر هيكمل صعود للاعلى. تاني توضيحا لفكره الناس اللي مش فاهمه الريسك تو ريورد، دي الانتري بتاعتي كانت هتكون لو انا هدخل لونج استهدافا ل 67 نقطه، الستوب لوس كان 70 نقطة. إذا في الحالة دي كان الريسك تو ريورد أقل من 1:1، لذلك ده خلاني ما أخدش التريدة دي لأن التريدة دي بالنسبة لي مش فاليد من حيث الفاينانشال موديل اللي أنا هستخدمه في الدخول.
طبعا انا ما عنديش اي انترست ان انا ادخل لونج النهارده، لذلك لو شفت الماركت توضح لي اي بيرش سيت اب اكيد هشاركه معاكم. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده.